جايب لكم أفضل 3 لعيبة هذا الموسم في الدوري السعودي. اللاعب الأول البرازيلي رومارينو. عيال هذا اللاعب انفجر، حرفيا انفجر بعد كأس العالم. الكم يوم شفت له إحصائية تقول لك إنه روما قبل كأس العالم 18 مباراة 0 مساهمة، بعد كأس العالم 18 مباراة 18 مساهمة. كلكم تعرفون روما وتعرفون إيش يسوي روما دائما في الدوري السعودي وبالذات في النصر. نصراوي هذا بلا جدال. روما واحد من أفضل اللعيبة في الدوري السعودي في السنوات ال5 الأخيرة. خلينا نروح على اللاعب اللي بعده واللي هو مارسيلو جروهي. يا جماعة جروهي أفضل حارس في الدوري السعودي. أشوف ناس تقول إنه جروهي حارس عادي. إيش تقول أنت؟ هذا حارس أسطوري، وفي بعض الناس تشوفه أفضل حارس في تاريخ الدوري. جروهي كسر رقم الدعيع بالكلينشيت. يا سلام يا الأفضل. في أقل حارس استقبل أهداف في العالم، رقم خيالي وفارق مرة كبير عن تير شتيجن الأقرب له. صراحة جروهي يحتاج له ترفع الأمة القبعة حقتك، جيت ترفع 5 قبعات. اللي بعده أندرسون تاليسكا يا عيال. أندرسون لاعب الأفضل في الدوري قبل كأس العالم، ولكن يوم جاء الدون مستوى تاليسكا طاح وصار يحب يغني صراحة. تسوي أفضل 3 لعيبة لازم تحط تاليسكا، لازم. صراحة أشوف إنه يا رونالدو يا تاليسكا، واحد من الاثنين يطلع عشان واحد منهم يبدع. مثلا رونالدو طلع تاليسكا حينفجر، مثلا تاليسكا طلع رونالدو حينفجر كمان. اللاعب مو منضبط وعقليته البرازيلية ما تركته، لكن اللاعب لعيب. الموسم الماضي ما تقدر تخرجه من أفضل 10 لعيبة يسددون فاولات في العالم.